j'espère que vous allez bien وانتم كتشوفوا هاد لا فيديو ديال اليوم. لكم مبروك علينا 5000 سبسكرايبرز في لاشين، شكرا لكم بزاف. Oh my god. شكرا لاي واحد داز على لاشين، دار ابوني، دار سبسكرايب، شير لا فيديو مع صحابو، دار دي جيم، خلا دي كومونتير سوا خايبين سوا زوينين، كنقرا كلشي. شنو بغيت نقول لكم اخر؟ الا كنتي جديد في لاشين جديد ولا جديده في لاشين معنا، مرحبا بك. سميتو يسرا وعندي دي فيديو مختلفين في لاشين ديالي، دونك نيزيت با انك ولا انك دير ابوني سبسكرايب وتدخل في لا فامي ديالنا. هادشي اللي بغيت نقول لكم. سيفيو موا سور انستغرام اي سناب شات ميتاغرام. هادشي اللي بغيت نقول، كيف ما وعدتكم قلت لكم كل اربع وكل حد غادي نبدا ننزل اون فيديو في لاشين، دونك تسناو الفيديو ديالي كل اربع وكل حد ان شاء الله غادي نبدا ننزل لكم هكا دي تروك مختلفين ومتنوعين. وكيف قلت لكم غادي نحاول نخدم على المحتوى ديال لاشين بزاف وغادي نحاول انني نزيد من الخدمه ديالي اكثر من هكا. دونك غادي تكون شي حاجه اللي زوينه بزاف، شي حاجه اللي في المتناول، زعما شي حاجه اللي يقدر اي واحد يتفرج فيها، صغير كبير واي واحد. دونك فرحانه بزاف حيت لاشين ديالنا وصلت ل 5K الحمد لله. وصافي هادشي اللي بغيت نقول لكم. يلا غنبداو لا فيديو باش تعرفوا علاش. لا فيديو ديال اليوم هي واحد لا فيديو اللي مطلوبه بزاف الصراحه، وكيخصني نهضر عليها فيكو ديجا بديت هذا الموضوع هذا في لاشين ديالي، دونك ما خصنيش انني ندوز عليه مرور الكرام. اول حاجه بغيت نقول لكم، تقدر لا فيديو تجي طويله شويه كيف ما تقدر تجي قصيره، المهم ما متاكداش وما عارفاش بزاف. دونك حطوا شحال حداكم بصبا، انا حاطه غير الماء، قاطعه اي حاجه زعما سكري مناضه وداك التخربيق، دونك حاطه غير الماء. دونك ديروا لا ميم شوز. دونك اللي بغيت نقول انا اللي غنبداو ثاني بعد، دونك ما غاديش نتسالى. اوكي، هذا الموضوع هذا موضوع سيريو، دونك انا كيخصني نكون سيريس، ولكن ما يمكنش نكون سيريس في هذا الموضوع هذا. هاي اوكي. لا فيديو ديال اليوم غادي تكونوا ديجا قريتو من العنوان، وهذا هو السبب اللي مدخلكم لهاد لا فيديو هذه. دونك وصلوني بزاف لي ميساج سور انستغرام كيقولوا لي، كيسولوني على زعما شنو الحوايج الجداد اللي تزادوا في القرعات الامريكان ديال هذا العام ديال 2021 بالضبط، وامتى غيبدا التقياد وامتى غيسالي التقياد داك التخربيق. المهم انا قيدت كلشي حيتاش البارح وانايا كنوجد زعما باش نصور هاد لا فيديو، كنت درت دي ريشيرش هكا باش نجيب لكم دي تروك اللي يكونوا زعما كونفيرمي 100%، ماشي نكون غير كنقول لكم شي حاجه اللي ما كايناش. الوغ دونك اللي بغيت نقول لكم، الا كان كيهمكم هذا الموضوع هذا القرعه الامريكيه، ما تنساوش انكم تشوفوا عندي بلاي ليست عامره غير بهذا الموضوع هذا، شرحت لكم فيه كلشي، كاع لي ديتاي واي حاجه شرحتها لكم على هذا الموضوع هذا. ما كنتوش كيهمكم هذا الموضوع هذا، شوفوا لاشين ديالي، عندي دي فيديو اخرين، يعني عندي دي فلوق، عندي بزاف. القرعه ديال 2021. علاش 2021؟ حيتاش التقياد غادي يبدا في لو 3 اكتوبر ديال هذا الشهر، يعني لو 3 اكتوبر ديال هذا العام، بلوتو لو 3 اكتوبر 2019 ياك. غادي يخرجوا لي ريزولطا في شهر 5 اللي هي ماي 2020. مي فاش غادي تبدا توجد الاجراءات ديالك والطبيب وداك التخربيق، داكشي كله اللي كتوجد، داك طلع الهبط كامله. المهم داكشي قلت لكم تشيكيو لي فيديو الاخرين قبل باش تعرفوا الاجراءات وداكشي كله راني هضره عليه. غنخلي لكم لي ليان في صندوق الوصف اولا في الديسكريبشن بوكس. ما تنساوش ان نيزيتي با انكم تشيكيوهم باش تفهموا الموضوع. يخرجوا لي ريزولطا في شهر ماي 2020، وفاش غادي تبدا كتوجد الاوراق ديالك وهذا تقدر ما توصلك النوبه حتى ل 2021. دونك في 2021 غادي تكون عندك ديجا ان شاء الله الفيزا ديالك الا ربحتي، وغادي يكون عندك كاع الامور ديالك. داكشي علاش سماوها 2021 القرعه الامريكيه 2021. دونك بزاف منكم كيصيفطوا لي دي ميساج وقالوا لي واش الباسبور ضروري، شنو هما القوانين الجداد، واش انا دايره الحجاب واش هادشي غيشكل ليا مشكل، شنو انا ما عنديش عنوان، شنو نقدر ندير. يعني بزاف الاسئله اللي ما كنجاوبش عليهم، هو الاسئله اللي انا هضر عليهم في لي فيديو ديالي القدام، وهضر عليهم فريمون بزاف كاع. دونك هادوك ما كنجاوبكمش عليهم، الا قريتهم كتجيني البكيه،
حيتاش فريمون انا هضره في لي فيديو بزاف، وكاين الفيديو اللي واصل 30 دقيقه وانتم كتشوفوا فيه غير 30 دقيقه، مي انا غنكون مصوره تقريبا في شي 3 السوايع ودايره ليه المونطاج 7 السوايع، يعني على القليله مدي ليا يومين ديال الخدمه. هذه هي اقل حاجه ولايحه في يوتيوب، وبزاف د الحوايج كيجي شي حد اللي ما تفرجش في لي فيديو وما بغاش يتفرج فيهم ولا جو سي با كو كيسولني شي اسئله اللي فريمون بعد نوبه تيجيبوا ليا البكيه، حيتاش كنقول ما عرفتش الواحد ما كيقدرش لي فوق اللي نتيا كديري وكيبغيو، كيف كنقولوا كاينين الناس اللي كيبغيو كلشي يجي بالسهل. نرجعوا للموضوع ديالنا. كيف قلت لكم الباسبور هو الحاجه الوحيده اللي تزادت هذا العام، هو انه كيخص يكون عندكم باسبور وكيخصكم تمشيو تقيدوا به، حيتاش كيخصهم الرقم ديال الباسبور. قبل في الوقيته فاش انا تقيد ما كانوش كاع كيطلبوا الباسبور، مي فاش كتنجح وكتخرج لك القرعه وكتبغي تعمر داك الملف ديال الدي اس تما كيخص يكون عندك ضروري الباسبور باش كتعمرو بواحد الرقم. دونك مي هاد العام هذا قبل ما تقيدوا في القرعه كيخص يكون عندكم الباسبور. بزاف منكم سولوني وقالوا لي كيفاش وهذا القرعه الامريكيه غادي يبدا التقييد ديالها في لو 3 اكتوبر ولا لو 4 اكتوبر، وغادي يسالي عندها تقريبا شهر، غادي يسالي في نوفمبر لو 7 لو 5 شي حاجه كي بحال هكا. دونك باسبور ما عرفتش شحال كياخذ الوقت تقريبا، مي يكون كياخذ بريسك 15 جور. دونك فاش تفرجوا نتوما في هاد لا فيديو وجدوا دفعوا الوراق ديالكم في الباسبور، راه ما كياخذش وقيته بزاف، كياخذ تقريبا شي 15 جور. المهم ما بقيتش عاقله بالضبط شحال كان خدا ليا انا، كان خدا ليا تقريبا شي 15 يوم، مي انا ما كنتش تزيرت بصراحه مع هذا الموضوع د القرعه، حيت كنت كندفع لحاجه اخرى ما كنتش معمره كاع راسي بالقرعه وكنت ناسياها. هذه نقطه مهمه، يعني ما يمكنلكش هذا العام ونهائيا تمشي تقيد بلا ما يكون عندك باسبور. يعني الناس اللي كيسولوني واش الباسبور هذا العام ضروري، الباسبور هذا العام فريمون ضروري ومؤكد. حاجه اخرى بالنسبه للناس اللي كيقولوا لي واش الحجاب كيأثر فيه شي مشكله، جاني واحد السؤال اخر قال لي واحد الدري قال لي كوم كوا هو داير نضاضر ديال الشوف، واش خصني ندير دوك النضاضر ديال الشوف ونمشي بهم ولا مهم شي حاجه كي بحال هكا الا بغيت نتصور ولا راه داكشي هادشي ما كيأثر حتى شي حاجه، ما كيأثر حتى شي حاجه، لا نضاضر تشوف لا حجاب لا حتى شي حاجه ما كتأثر. خذي تصويرتك ديالك القرعه بالفولار ديالك، سيري للمقابله بالفولار ديالك، وراه هادشي ما كيأثرش عليك لا شويه لا بزاف. كاينه واحد الحاجه سمعتها واللي ما متاكداش انا منها ب100%، هو ان هذا العام هذا عندهم الحق ديال الرفض، بحال مثلا واخا تخرج لك القرعه الامريكيه وتمشي وهذا يقدروا يخليوك يقدروا يرفضوك. هذه القضيه هذه انا سمعتها وما متاكداش منها، والبارح فاش كنت كنقلب زعما باش نشوف واش بصح هاد الهضره ولا لا، ما لقيت كله وشنو كيقول، دونك ما كنتش متاكده بزاف وغير زدتها اوكاو. anyways بغيت نقول لكم كاينه واحد النقطه اخرى حتى هي مهمه، هو انه قبل كنتي فاش كتعمر بحال هكا، فاش كتعمر لي زانفورماسيون ديال القرعه وكتقدر دير شي غلط، بحال مثلا شي غلط هكا بالزربه، كتغلط في سميت باباك في سميت ماماك في سميتك، كتنسى شي حرف كنيف لا دات نيسونس، المهم اي حاجه كنتي ديك الساعات من مورا ما كتربح في القرعه عندك الحق انك تبدلها. مي هذا العام هذه القضيه نهائيه وغير ممكنه، يعني اون فوا كتغلط كتقصى با بلوس با موان، واخا كاع تنجح في القرعه ويلقاو عندك شي غلط وتقول لهم لا راه غير كنت كنعمر مزروب ولا شي حاجه، نو ما كايناش هاد الهضره، كتقصى اوتوماتيكمون. هذه نقطه مهمه. دونك الناس اللي ما كيدفعوش راسهم كيدفع لهم شي واحد في السيبر اولا شي حاجه، حرصوا قبل ما تدفعوا داكشي وتصيفطوا لهم انا كاع لي زانفورماسيون ديالكم يكونوا صحاحين 100% ويكونوا زعما متاكدين منهم مصادق عليهم. حاجه واحده اخرى هي كيجوني بزاف الاسئله، بحال مثلا كيقولوا لي اي يلا عندنا الباك هذا العام هذا وشنو غادي نديرو، واش ممكن ندفعوا القرعه وحنا باقي ما دوزناش الباك وهذا. بغيت نقول لك تقدر تدفع القرعه ان شاء الله، وراه ما تجيو فين لي ريزولطا كيخرجوا في شهر 5 وانتم كدوزوا الباك مثلا في شهر 6 ولا في شهر 7 ولا كيتعلقوا لي ريزولطا الباك مثلا في شهر 7. دونك راه فاش كيخرجوا لي ريزولطا راه ماشي كيف كيخرجوا في شهر 5 كيف كيعيطوا لكم في شهر 6، راه داكشي كياخذ وقيته بزاف. انا راه كنخدم مني عام، راه خرجوا لي ريزولطا في شهر 5
وما وصلتني النوبه حتى لشهر 6 ديال العام الجاي. يعني راه داكشي كياخذ فريمون مده، انه داكشي ديك لا بروسيدور وداكشي كتاخذ واحد المده اللي طويله بزاف. يعني تقيد واخا يلا عندك الباك ماشي مشكل. دونك ديك الساعات الا تقيدتي وجاب الله التيسير وربحتي في القرعه وشديتي الباك ديالك راك مزيان. جاب الله التيسير في الباك وما خدتش القرعه ديالك حتى هي راه مزيان. مي زعما الا ربحتي في القرعه وما جبتيش الباك ديالك حتى هي مزيان. العام الجاي ان شاء الله تعاود تفعل القرعه وداكشي. دونك هادشي اللي بغيت نقول لكم في القوانين الجديده اللي تزادت على القرعه الامريكيه. دونك هي هذه الباسبور، وممنوع يكون شي غلط، زعما تغلط ولا تعمر شي حاجه بالزربه، ولا تقول لهم مثلا انا ما مزوجش، فيا تقول لهم لا راه انا مزوج غير نسيت ما جبتش مرتي، ولا انا ما عنديش الاولاد، فيا تقول لهم لا راه عندي الاولاد. دونك هاد الهضره هادي ما كايناش كاع، ما كيقبلوهاش منك، كيقولوا لك صافي الله يعاونك. كنت سمعت باللي في العام ديالي انايا فاش المهم انا ما طلبوش ليا هذه القضيه، ولكن واحد البنت كنعرفها قالت لي انا طلبوها ليا، هي انهم كيطلبوا لك السوشيال ميديا ديالك، كيطلبوا لك الفيسبوك ديالك ولا انستغرام ديالك ولا داكشي. مي هاد القضيه هادي ما تخلعكم ما والو، هما غير كيدخلوا كيتاكدوا كيشوفوك ياك ما زعما كتبارطاجي شي حاجه اللي بحال كنقولوا ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ما بحال داكشي الارهاب ولا داك التخربيق، وما كيخافوا من داكشي بزاف. دونك هادشي اللي كاين، ما دايرش ما تخافش سامبلومون. حاجه اخرى اللي غادي نديرها دابا هي انني غادي نجاوب على دي كيسيون اللي وصلوني سور جيميل. دونك هاد لي كيسيون هادو قريتهم الصراحه وقلت حتى نجاوب عليهم في فيديو هكا حتى الاخرين يستافدوا. كاينه اول سؤال ديال المهم ما غاديش نقول السميه، اوكي غادي غير نقرا ديريكتومون. سلام يسرا اختي، لاباس عليك؟ انا بغيت نسولك على حساب اللوتري، سمعت بلي الا ما كانش عندك الباك ممكن يكون ديبلوم ديال 2 واش ممكن نعمل الابليكيشن فورم به واخا ما عنديش الباك؟ انا انجلش ستودنت كورنتلي كان بريباري التوفل اكزام. بغيت نتاكد من هذه القضيه. برايمري سكول والهاي سكول نو ديجري، والهاي سكول عنده فيها الديجري. اول حاجه غادي نجاوب عليها هو انه انا اللي كنعرف واللي كيعرف العالم كله هو انه ما يمكنش تجي الامريكان بالقرعه الامريكيه وانت ما عندكش الباك. نو واخا يكون عندك ديبلوم وداكشي ما يمكنش، الباك هو شرط اساسي. تاني سؤال الفوكاشنال سكول otherwise المهم واش في البيكتشر خاصها تكون 600 في 600 ولا 500 في 500؟ لا فوتو ما نقدرش نجاوبك عليها حيت انا ما عارفاش على اش من فوتو كدوي بالضبط، واش لا فوتو اللي غتدي معاك القنصليه ولا لا فوتو باش غادي تصور وتصيفط لهم تعمر القرعه. ما عرفتش بالضبط اش من فوتو عليش كتهضر. من اللي بغيت نقول لك هو راه اي لابوغاتوار ديال التصاور مشيتي لا بغيتي تصور راه يلسيفي انك تقول لهم بغيت تصور ديال القرعه الامريكيه وهما راه كيعرفوا وكيعطوك الديمونسيون ديال لا فوتو اللي كيخصك دير. هادشي اللي نقدر نقول لك. ياي دابا نشوفوا انستغرام. قالت لي واحد البنت باللي ما عندهاش الباسبور، واش لازم يكون عندي قبل ما نسجل؟ لازم يكون عندك قبل ما تسجلي، ضروري ومؤكد. واش نقدر نسجل في قرعه الامريكا واخا باقي ليا شهر ونص عاد غنكمل 18 عام؟ يمكن لك تسجل، راه ديجا ما غادي يخرجوا لا ريزولطا حتى يلقاوك ديجا كملتي 18 عام. بونجور صافا، اش اخبارك؟ سي تبلي بغيت نسولك على قرعه امريكا واش ما كتعلقش بالوقت اللي غادي نسجلوا فيه، زعما واش في الاول ولا في الاخر؟ نو وقت ما تسجلتي لها اذا مكتب لك تربحي راه غادي تربحي. دونك هاي سي تبلي اختي بغيت نسولك كونسيرنو قرعه د لامريك، واش لا فامي اللي كتكوني دايره لادريس ديالهم واش كيقلبوا لهم الكونط بونكير ديالهم وكيخص يعطوك شي ورقه فيها اكسبتاسيون ديالهم، ولا هما ما كيدخلوهمش كاع؟ لا فامي اللي كيعطوك لادريس اللي كتعطي لادريس ديالهم ما كيقلبوا لهم حتى شي حاجه. هذه راه سميتها قرعه عشوائيه وقرعه امريكا، يعني ماشي قرعه ماشي انت بغيتي فيزا ستودنت ولا فيزا توريست. فيزا ستودنت ولا فيزا توريست هما اللي كيقلبوا لك الكونط البنكير ديالك ولا ديال والديك ولا ما نعرف. مي هذه قرعه امريكيه راه ما كيقلبوش لك الكونط بنكير نهائيا، وما كيقلبوش كوم زعما واش عندك فلوس شحال غتدي معاك، خص يكون عندك فلوس في هذا الكونط، راه ما كيقلبوش فيك حتى شي حاجه.
وما كيهمهمش انت واش تمشي مدي معاك فلوس ولا سير ما تدي معاك حتى شي ريال ولا شي حاجه، ما كيهمهمش هادشي هما كاع. دونك ما ترفدوش لهم الفلوس زعما شحال ما ديتي معاك. هاي بغيت نسولك دابا، بغيت نعرف كاع الاجراءات ديال المطار، بغيت نعرف فين كيتقرا انفيرميير يو اس اي، وكندير الكريديت كارت كريديت، وشحال المده باش توجد في يو اس اي، وشحال خاص ديال الفلوس من الاول كلشي، وشحال ندي معايا ديال الفلوس يو اس اي. وكنقولوا شكرا في الاخر. ما قالهاش، عرفتو جا ما عرفتش. دونك بزمنك جاوبيني ولا واش خاص يكون عندنا الا بغينا نتسجلوا؟ بليز جاوبيني. سولتني على زواج السفر. ضروري خص يكون عندك. سلام اختي، انا من الشمال وبالضبط العرائش، تقدر تجي فيا القرعه حيت كيقولوا كتجي غير في الناس اللي في المدن الكبار، واش بصح؟ لا نو ماشي بالضبط، لا كتجي القرعه في اي بلاصه. الا كان عندك، الا كان مكتب لك تربح، ولا كان عندك الزهره غادي تجي فيك واخا ما عرفت فين تكون. سلام اختي، عافاك عطيني السميه ولا العنوان ديال ديك الجمعيه اللي تقيدتي فيها القرعه، حيت القرعه قربت وبغيت نتقيد معاهم. راه ما كتقلبوش وراه ما كتفرجوش في لي فيديو ديالي، وراه ما كتقلبوش في انستغرام لاباج ديالي عندي فيها هادي ديال القرعه الامريكيه. دونك القرعه الامريكيه هذيك غادي توركوا فيها كلشي، فيها فريمون اي حاجه طاحت لكم على بالكم، مجاوبه فيها على دي كيسطون اللي يقدروا ينفعوكم، حاطه فيها لادريس ديال ديك الجمعيه، حاطه فيها سميتها، حاطه فيها فين كاينه، حاطه فيها نيميرو ديال التليفون، حاطه كلشي فريمون، ولكن راكم ما كتقلبوش. عندي ما ندير. غنخلي لكم انستغرام مكتوبه لتحت اوكا كنتو بغيتو تشيكيو، وهادشي اللي كاين. سو ذاتس هنا غادي نكون غنحبس لا فيديو باش ما تجيش هكا طويله بزاف بلا حتى شي فايده. دونك الا كنتي جديد في لاشين ما تنساوش انكم تابوناو تحت في ديك لاباغ الكبيره الحمراء اللي مكتوبه فيها ابوني، سبسكرايب او الاشتراك، بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم اللي حسيتو بهم غادي ينفعهم هذا الموضوع هذا واللي كيسولوا عليه بزاف الحوايج. سينو سور انستغرام و سناب شات غادي نخليهم لكم في شي بلاصه هنايا. غرو بيزو ونشوفكم في لا بروشين فيديو ان شاء الله ديال نهار حلو.